لعيب عبقري في الملعب ما بيبقاش عاجبه بعد كده لما بيدرب. ما بيعرفش يدرب لان فكره مش هيمشي مع الناس دي. الفكر بص، هو كان مارادونا هي دي. سيبك من مارادونا وميسي. لا سيبك من ميسي، طيب خليها في رضا عبد العال. لاجل النبي ابوس ايدك. انت إيه بس ده بس. هي دي الازمه اللي كانت بتواجهك. يعني انا شفت فيديو لاحد اللاعبين السابقين اللي قال ان حضرتك كنت بتدربه، وقال ان الكابتن رضا ما كانش بيدربنا، كان بيجي يعمل لنا تقسيمه ايوه عشان ما بيعرفوش يلعبوا. هم ما بيعرفوش يباصوا. ده انا غلطه عمري ان انا مسكت، وانا مسكت عشان الاستاذ فايز عريبي في التوقيت ده. ايوه هو قال لي خلاص احنا هبطنا، عايزين. كان جايب 13 لعيب، المدرب اللي كان قبلي بقى، مش عايزين نخبط في حد، كان جايب 13 لعيب اعاره. واخد بالك؟ وال 13 دولت معمول فيهم مصلحه. مش ماليش علاقه، بس ما انا بقول لك بتكلم في جزئيه مهمه. 13 لعيب انت اعاره. طريقه تدريبك يا ابني هقول لك انا رايح. كنت بتقعد تجيب كرسي وتخليهم يعملوا تقسيمه وبس وتقوم واخد بعضك وماشي؟ ما كانش كده خالص. هي المشكله كلها ان انا رحت، كان تاني يوم ماتش، فانا عملت التقسيمه عشان اشوف هحط مين. ما انا ما اعرفهمش، وانا بمرن نيمار وميسي ومبابي، انا ما اعرفش اللعيبه اصلا، انا ما كنتش اعرف اسمائهم. فانا بعمل التقسيمه عشان اشوف مين قدراته. بالظبط كده، الهاف اللي هحطه والباك اللي هحطه والفيرود اللي هحطه. واخد بالك؟ اول ما قبضوا المؤخر بتاعهم او الدفعه بتاعتهم، مشوا 13 لعيب. ومن ضمنهم كان حامد حمدان. والله والله الوحيد اللي طلع محترم كان واحد اسمه محمد ناجي جده. وعلى فكره وكانت الاداره مش طايقاه. مش محمد لا مش الثاني، محمد ناجي مش هداف افريقيا. وخلي بالك ده في اخر، ده كمل معايا لاخر الدوري. واخد بالك؟ وجاب جون في ماتش انبي، وجاب جون في ماتش المصري، برغم ان الاداره لان طبعا اللي جابه كان المدرب. واخد بالك؟ وكان العقد بتاعه كبير، بس هم عشان عقده كبير كانوا عايزين يمشوه. انما هو كان لعيب كويس ولعيب ملتزم ولعيب هو الوحيد اللي كمل معاه من ال 13. والباقي كله مشي. فما بيعرفوش يباصوا. اذا كان هو نفسه بيقول لك قعدت اقول يا لهوي، هو بيقول لك قلشت الكوره، وهو كان على خط الجول. ده كان بيجري زي البطه الشرشيري. زي البطه الايه؟ الشرشيري، عارف البطه اللي بتقعد تجري ويقول لك ويطلع يقطع في عمه. فكلام يعني بصرف النظر لا يصدق لان هو يعني انتقد نفسه وطلع نفسه ان هو كذاب. دي حاجه. تاني حاجه، انا لما رحت المدرب اللي كان ماسك كان عاميهم بدني. اللعيبه قبل التمرين كله جايب التلج وعمال يحط على العضل بتاعه الامامي والخلفي. ليه يا ابني؟ اصل كل الاسبوع اللي فات كله كان عامل لنا ما اعرفش محطاته. ده انت في اخر الدوري، يعني المفروض في اخر الدوري ده بتنزل بالحمل، لان في كل الفرق بيبقى عندك 14 15 لعيب بالكتير هم اللي واقفين على رجليهم. واخد بالك؟ فبعمل تقسيمه ليه؟ عشان ما كانوا بيعرفوا يلعبوا. عقبال بقى ما اتطبقوا الفكر كانوا هم كده كانوا هابطين. لعبوا كوره قدام المصري، لعبوا كوره قدام الزمالك كسبنا ب4 ضربات جزاء. كابتن رضا فعلا في الفتره دي استعنت بشيخ. يا جدع الشيخ ايه؟ انا هو كان بيتعامل مع المدربين اللي قبلي، ما اشوف مين اللي كان ماسكه، هم اللي كانوا بيتعاملوا بشيوخ. وبعدين بيقول لك كان بيجي من مصر، وهو كذاب بيقول لك ان انا كان بيجي لي الشقه. طب ازاي انا باجي على التمرين واروح بعد التمرين هقعد فين بقى في شقه وهجيبه فين؟ عشان تعرف ان هو كذاب. هو عايز بس يعني بعيدا عن كلمه كذاب، بس يعني الكلام لا ما هو ما يقولش حاجه ما حصلتش يا اسلام. انا جنب بالصدفه والله، يعني انا بس قلت اسالك. بص يا اسلام، ربنا عرفوه بالعقل. الاثنين مدربين اللي كانوا ماسكينه قبل كده هم اللي لهم في الحته بتاعت الشيوخ دي رقم واحد. رقم اتنين، هو عشان تعرف ان هو مش صادق ومش كذاب يا عم، مش صادق. ان هو بيقول لك ايه؟ ان انا كنت بروح له الشقه، انا ما قعدتش في الشقه. انا كنت بروح يوم الماتش بالليل ابات في اوتيل. واخد بالك؟ مع اللعيبه. لا ليه انت؟ هم اللعيبه بتبات في ما اعرفش كان في النادي او بياخدوا. بس انا كنت باجي
نمرن التمرين اللي هي الخفيفه ونقول المعسكر، وبعد كده بطلع على الاوتيل ابات وانزل بعد كده على الماتش، وبعد كده بروح. يبقى فين بقى هجيب له شيخ منين؟ هو بقى كان اتنين كانوا ماسكين، مش عايزين اسماء. ما انا مش هقول اسماء، ما هو الاتنين ورا بعض. هو لعب معاهم، هم دولت اللي كانوا مشهورين بدي. واخد بالك؟ دي حاجه. تاني حاجه، هي الكوره فيها شيوخ. طب ما نقعد في الحسين، نعسكر في الحسين. كانت السعوديه بقى خدت كاس العالم. واخد بالك؟ لو هي بالدماغ دي. فهو انت فاهم، هو عايز مش محدش يعرفه، فهو عايز يطلع على يخبط في عمه عشان ايه؟ ان انا اطلع ارد عليه عشان هو يطلع يرد تاني. والله ما جاتش يعني. انا بقى الموضوع بقى له فتره، بس انا على ذكر كلام حضرتك ان قلت ان اللعيبه العباقره دايما بتواجه مشاكل ما انت كنت لعيب عبقري. لا ومدرب عبقري، بس للاسف لما رحت في التوقيت ده في نادي طنطا، طب ما انا اسال الناس في نادي طنطا ومن ضمنهم الاستاذ فايز عريبي راجل محترم، والناس المحترمه اللي هناك، اقول لك احسن كوره لعبناها في تاريخنا مع رضا عبد العال. انا بس اول مره اسمع كلمه او وصف البطه الايه؟ الشرشيري. انت ما تعرفش يعني البطه الشرشيري؟ لا يعني هفهمها منك في الفاصل، لان هم عايزين فاصل دلوقتي. طب قبل الفاصل فاصل اعرف بس يعني ده معنى البطه الشرشيري دي من الكابتن رضا عبد العال، ونرجع والله كان بيجري كده.